Coucou hello، واش راكم خاوتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير، الف مليار نعمه كيما العادة. اليوم راح ندير رياضه، الساعة راهي 9 تاع الصباح. راني حايب تكونوا معايا اليوم، نوريكم ال programme تاعي، نوريكم كيفاش ندير انا sport ثلاث مرات في الاسبوع. ندير هكذايا في ثلاث مرات في السمانه، ندير برا على الهواء الطلق كما يقولوا. خليني نوريكم واش راح نطيب، واش ناكل صباح، باش تكون عندي الفرصة القوة باش نقدر نجري، نقدر ن résister كاع نهار. ومن بعد تيك نوري لكم كيفاش ندير sport. هاكو واجدين، زهونا بال like، بال commentaire و partagez. خلينا نبداو على بركة الله. بسم الله توكلنا عليك يا الله. بسم الله. نجيب شغل professionnel mais ما جاتش مليحة، معليش نعاودو واحدة اخرى بالك تجي خير. شوفوا زدتها لك اكثر. Olé impressionnant. ما تعلموش مني يا اطفال، ما ديروش هذا في الدار. Olé شوفوا بالاخر تاعو بلا عظمه، نحي لهم هذا hop. هكذا كيما راكم تشوفوا لهنايا. Okay او العظمة هذيك نرموها. اوبا بوم شلاخ فات ربات شلاخ. واو بروتين انا ملاح هكذايا naturel. هاي خاوتي شوفوا هذه في خاطركم كيما يقول. اي معليش. ندير لها شوية عسل من الفوق، شوفوا. اي والله c'est bon. هذه هي الماكلة تاعي صباح خوتي. بصح هذه الماكلة انا قلت لكم ماشي زعما القهوة هذيك، انا ما شربتش قهوة اصلا، عمري ما شربت قهوة كاع. هذا الخبز ال intégral، البيض، هذا العسل، هذا ال sirop هذا تاع ال menthe، fromage هذا تاع سويسرا ولا المانيا ما نعرف وين. كما قلت لكم خاوتي هذا ناكل حتى الخمسة ولا ستة تاع العشية ما نزيدش ناكله. هاو الفرماج هذاك addict، انا addict لل fromage هذوما بواه ناكلهم بزاف. خاوتي على بالكم بلي هاد الماكلة كاع ما تجيش وحدها هكذاك. نقول دائما الحمد لله والشكر لله على الرزق اللي يرزقنا فيه ربي، الحمد لله والشكر لله على النعم اللي عطانا. هذه لازم تقولوها تانيك باش تدوم النعم تاعكم، ولازم الحمد والشكر لازم بلا مزيدكم كما يقولوا. خلونا نقضوا عليها ونروح نديكم لبرا. يلا A few moments later. يو هاي خاوتي كيما راكم تشوفوا راني بديت ال footing، راح نجري دوكا واحد الكيلومتر هكذايا، واحد 5 دقائق نجري نسخن bien الاعضاء تاعي كاع les muscles لازم يسخنوا قبل ما ندخل ندير كيفاش يقولوا high intensity، يعني لازم ندير بعد نبدا نجري rapide حتى ان شاء الله نوصلوا ل 10 دقائق و 10 كيلومتر اذا قدرت. مع الشمس هذه كاين 39 درجه فوق راسي، كي نكملوا غير كي نجري high speed، كي نجري بزاف ومن بعد كي نسخن ندير les écartements les étirements، ومن بعد تيك شوية les abdos، شوية les pectorales، ندير شوية les pompes وكاع. هذاك ما كان كاع، هذا يكون في واحد 90 دقيقة ان شاء الله. واه السخانه راهي تقضي عليا، بصح معليش رانا واجدين رانا واجدين رانا واجدين. وكاين même الماء لهنايا بصح ماشي مليح الشريب. خلونا ندخلوا في ال high speed. كيما راكم تشوفوا خاوتي، مبقاليش النفس. كيما راكم تشوفوا خاوتي هكذا واحد 20 مرة حتى وين وصلت 7 كيلومترات sans arrêt، غير نجري ما فيهاش النفس. خاوتي تسمعوا بها هذيك لا تحقرن من المعروف شيئا. شوفوا مقبله ما قدرتش نهضر، راه كنت عيان النفس كاع النقطة عليه كي كنا نجرو بزاف، كي كنا نجري بزاف عييت كاع. واش قلت لكم لا تحقرن من المعروف شيء. شوفوا خاوتي يا هذا اللي دار شجرة لهنايا، راني جيت انايا في الصيف وراني نستفاد بالظل تاعها. هذا واحد يدي عليها الحسنات خاوتي. اللي تتعلموا باللي في هذه الحياة لازم واحد يزرع وينسى ويروح، وهذا شوفوا زرع شجرة ونساها كاع. هاني juste منا ندعي له دعوه خير. هاكم تشوفوا خاوتي، هاوليك هاي ليك هذه تاعي انايا، بالك من على 10 سنين ولا كاش واحد يدعينا دعوه خير، شكون يعرف. خاوتي دوكا ان شاء الله راح ندير شوية les pompes، شوية les abdominaux، ومن بعد هذيك نتيري شوية برك هكذايا. هذاك مكان، ما تنساوش هنا بال like بال commentaire دعمونا، خلونا يلا. Up here, we're free, bound only by frozen memories. Lost in time, racing all these broken dreams tonight. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight. خاوتي كيما راكم تشوفوا راني وريت لكم شوية من sport اللي نديرو ان شاء ثلاث مرات في السمانه، 3 fois par semaine ندير هاد. بصح نبدل يعني عندي les programmes بزاف نشوفهم في يوتيوب، ندير les programmes. minimum اللي ندير هو ساعه، 60 دقيقة حتى 90 دقيقه، ساعة ونص. مليحة تخرجوا تجروا، مليحة تديفوليو على روحكم. على بالكم باللي كي واحد يخرج هكذا في الشمس déjà او مليحة les vitamines، ال vitamine D مليح العظم، يقوي العظم. وزيد لها على بالكم باللي واحد كي يجري وكاع يريسبيري هاد الهواء نقي. ايفيتيو المدن، ايفيتيو les villes كاع، خرجوا من المدينه. انا مثلا راني خارج شوية من المدينه، تتنفسوا هكذا الهواء مليح هكذا نقي، يدخل لكم حتى المخ، تجيكم les idées ملاح، تولوا تفكروا مليح، تولوا على بالكم باللي مع الدنيا هذه معمره بالمشاكل وكاع واحد ينسى شويه، وتانيك يجوا افكار مليحة positives كما يقولوا، يولي واحد يخمم ال positif. ثانيك لازم واحد يسبح، لازم واحد يحمد ربي على النعم. كاين واحد اللي ربي عطاه النعم ما يقدرش يحسبها، يقول لك وان تعودوا نعمة الله لا تحصوها. عنده النعم بزاف وما يحسبش، ما يحمدش، ما يشوفهاش وما يحمدش عليها. هذا ثانيك ضنك، الله يسترنا. الحمد لله وشكر على كاع النعم. تهلاو في روحكم، شبعونا بال like بال commentaire. نشوفكم في ساعة الخير ان شاء الله في فيديو جديدة. ووو هاولي هاي ليك وين درت sport تاعي هنا. حبكم كاع، السلام عليكم. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night.